الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الله أكبر، لا إله إلا الله